L'expérience تاعنا اليوم راح تكون على موضوع اختطاف الاطفال. راكي وحدك؟ ما لقيتش ماما. وين راهي ماما؟ ما باليش كانت معايا. ما تخافيش، ما تخافيش، دوك يعيطوا يلقاوك. ريحي معانا حتى يلقاوك، d'accord؟ راكي لهنا، ارواحي. اسمع، اصبر اصبر. ارواحي. لا لا لا. ترقيها مدام، ما هي معايا. ماشي معاك مسيو. هاي ارواحي ارواحي. معاك. ارواحي. عمو ما نعرفوش. ارواحي. تعرفك؟ تعرفني. ما تعرف. تعرفكش خو. تعرفني يا اخو، تعرف. خليها، ما تعرفكش. تعرفني، سبحان الله. جيبي، وين راهي يماك؟ راكي معايا. ماهيش معاك. اروحي نديك، روحي معايا. نحي. ماشي معاك خويا، تعرف هي تعرف. ارواحي. اطلقها خويا، تعرف هي تعرف. ما تعرفش، ما تعرف. تعرف تعرف. جي معايا، جي. ما نجي معاك، شكون باش تجي معاك انت؟ ما تجيش معاك خويا، ما تجيش انت معاك. شكون باش تجي معاك انت؟ ترقيها ما انت واش تكون باش تجي معاك؟ هاي معايا، بنت خالي، بنت خالي، تطلقها يا نحي أخي. يدك، كي تجي يماها نطلقها. هاي معايا يا كي اخي. تجي يماها نطلقها. سبحان الله يا اخي. يا خو، معليش، كي تجي ما تدخلش معاها روحك يا اخي، ما تدخلش روحك. كيفاش ما ندخلش روحي هذا؟ ما تدخلش روحك يا كيفاش ما ندخلش روحي؟ اخي، جيبيها مدام. ما تجيبهاش، je vous assure que ما نمدها لكش. نعرفها. شكون هذا؟ هذا شكون هذا؟ انا تحب تديها بصح. هاي معايا، هاي معايا. معك تقول ما نعرفهاش. طلقني يا اخي، طلقني طلقني، هاي معايا. اسمع خويا، اسمع. هاي معايا اختي، معليش. معليش نهضروا معاها، نهضروا معاها، تعرفيه؟ ما نعرفوش بابا. انت عندك هي تكذب برك، ارواحي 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 ارواحي. لا. مدام، معليش، تلقيها. ارواح ارواح مدام. الطفلة مي معايا. ماهيش معاك. ارواحي ارواحي. شبيك خو؟ امشي. معاك. واسمع واسمع كاين. ها امينه، اسمك امينه. ما راح راح خو، راح معك la police، راح. مدام، انا عارفه، ما يعرفهاش الخبز. ارواحي قلت لك، ارواحي، شوفي. خلينا نروحوا يروحوا واحد ما يعرفوش. خويا سحرت، ما كاينش، لقيتها هنا قدام la voiture. تعرفها انت؟ اه نعرفها. تعرفيه؟ عمو والله ما نعرفوش. تعرفوش مسيو، ما تعرفوش. خلي الطفلة معايا، راهي معايا. يا روح دوك تديها، جيبي من بعد، جيبي من بعد، جيبي من بعد. كيفاش تعيط؟ علاش راكم تدوروا في الناس؟ ماشي ندور في الناس ما علاش راكم تدوروا في الناس وديروا في السماء؟ نحب ندورك انت دوكا. زعما دورتوا الغاش، خلاص هاي ليكم، ادوه ادوه Il n'a ادوه. pas le droit يديها، non non non، il n'a pas le droit يديها، non. خلاه. نحب ندورك انت. واش راكم ديروا في السماء؟ علاش؟ واش راك طفله خو؟ معليش ما تمرق، ها، شوف ما تديش روحك زعما شغل مارق، normal خي، قال لك تاع اختها باختك. معايا. ماشي معاك، ماشي معاك اختو، قالت هي ماشي معاك، روح واسمع. خلاص دوك يجي باباك، c'est bon c'est bon، استنى استنى استنى، عيطوا، وين راهو le chef؟ انت تخدم معاه؟ Vous êtes un agent؟ اه d'accord، ok. طفله تبكي مخلوعه بالعقل. تعرفيه؟ واسمع واسمع. اروح معايا. ايوا. اروح معايا. ارواح. اروح انت معايا، اروح انت معايا. لا تجي هي. ايه هي جاية. اروح، انا جاي، اروح معايا انت. اروح معايا، اروح معايا، هاك اروح تشطار تشطار. معليش يا اخو، دقيقة. خويا non non. c'est caméra cachée، معليش اختي. اختي معليش نسقسوك انت وعمو. نعم. واش الحاجة اللي خلاتكم تنترفيني ما خليتوهاش تجي معانا؟ normal، وزارة الصحة كانت comme جاتك normal، خليها تجي معاك. ما قعدت نقول لك هاي معايا، واش الحاجة اللي خلاتك تتدخل تنترفيني؟ c'est humain يا خو، الناس فينا قاعدك. J'ai des enfants. Alors, t'as كنت insisté, la fille, elle a très bien joué. Donc, voilà, je vous remercie. سامح، حسيتيها شغل بنتك. حسيتها c'est comme si ils vont enlever ma fille. C'est la الله même chose. يحفظك مدام، كيما نقولوا الله يكثر مثالك. Ah هاي. ben, tu m'as eu ma fille, hein, tu m'as eu. Hein. الله يبارك. وانت علاش كان شغل انترفينيت ما خليتهاش تجي معايا؟ واش الحاجة اللي خلاتك؟ c'est normal، عندي ولاد، عندي بنات، بنتي قداي. سما حسيتها comme si c'est normal، بنات بنتي قداي. الله يبارك، ربي يكثر مثالكم ان شاء الله. صح، جميع بنادم يدير la même chose، واش ندير؟ بارك الله فيك يا اخو، ربي يكثر مثالك ان شاء الله، يعطيك الصحة. صح انت تخرجي actrice. يعطيك الصحة اختي. يا بس.